Ça se passe. يكذب عليك، ما كاش حاجة اخرى زعما حنايا وكذا، ما كاش من هذه. كل حاجة تمشي بالأموال. بهذا الشيء هذايا. لا حبيت vraiment تربح، parce que كي تحط واحد ولا زوج ولا ثلاثة لتماتيك وراكدين برك، يخمم غير شحال داه الدولار هذيك، يخلصون دولار وقيلا. يدوا في ال vestiaire. ما هذيك ما دير لك والو. Alors لازم الناس اللي تنشط في هذا الباب باش تربح هذوك الناس، وهذوك يمشيو معك في هذا الباب باش يكون تغيير ولا يكون ne serait-ce تكون la balance كيما على يلزم الأقل. الحال. لا، هذاك الوقت. نعم، تفضل. هذاك الوقت حنا رضوان ما بروفيتيناش في ال trois comités exécutifs اللي درناهم هنا في الجزائر العام اللي فات 2023. صح، هذيك كنا كارثة تما، صح. علي جاو كامل trois fois COMEX في Alger، trois COMEX في Alger، c'est la première fois وين ما كانتش. ولكن صح رشيد exécutif. رشيد، انت تقول ما نعاودش. ماشي تما. رشيد، تقول ما نعاودوش نولوا الماضي. دوك. لا، هذه عندها شهر برك. بصح عندها عام، هذا ما كان. عندها عام ماشي شهر. On a pas fait un travail معاهم هذاك الوقت. الاتحادية السابقه. إيه. قلت.